بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباسات اللي هنقرأ منها النهاردة أرسلها الأخ أبو عمار الأثري، ربنا يحفظه ويبارك فيه. فلو أنت عندك اعترافات خطيرة حابب إن احنا نعرضها في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. غالبا المرجع اللي هنقرأ منه النهاردة أول مرة نقرأ منه أو نعرض منه اقتباسات على هذه القناة. مرجع متخصص ممتاز جدا في تاريخ المسيحية، اسمه تاريخ الكنيسة المفصل، وهو عبارة عن أكتر من مجلد. هنقرأ من المجلد الأول، وده إصدار كاثوليكي طبعة دار المشرق ببيروت. ده الغلاف الداخلي للكتاب، نقله إلى العربية الأبوان أنطوان الغزال وصبحي حموي اليسوع. ده العنوان الفرنسي الأصلي للكتاب، ودي معلومات الكتاب. احنا هنقرأ من بداية الكتاب خالص، من الباب الأول من الفصل الأول. الكتاب ده بالرغم من إنه مش بيذكر تفاصيل كثيرة حول الموضوع، لكنه في الوقت نفسه بيذكر كل تفصيلة مهمة لازم تعرفها. ويمكن علشان كده مسمينه تاريخ الكنيسة المفصل. مفيش نقطة مفصلية جوهرية المفروض تعرف عنها في دراسة تاريخ الكنيسة وتاريخ المسيحية إلا وهم ذاكرينها. يمكن بقى كل نقطة مفصلية دي هم مش متكلمين عنها بالتفصيل، لكن مفيش نقطة مهمة إلا وهم ذاكرينها. الموضوع اللي احنا هنتكلم عنه النهاردة اتكلمنا عنه كتير مؤخرا، وكل ما هلاقي مرجع يتكلم عن الموضوع ده هتكلم عنه، هعمل عنه فيديو. بنتكلم عن العناصر والأحداث التاريخية التي أدت في النهاية إلى ولادة الديانة المسيحية. والنقطة الهامة جدا اللي ذكرناها قبل كده، إن منذ فجر المسيحية، منذ نشأة المسيحية، منذ مهد وولادة المسيحية، كانت في مسيحية يونانية أو وثنية، وكانت في مسيحية يهودية. الموضوع ده اتكلمنا عنه في مناقشة كتاب المسيحية في المصادر اليهودية المبكرة. عملنا 3 فيديوهات، سأضع اللينكات تحت في الوصف. هنا ده الباب الأول مسميه ولادة الكنيسة، وبيقول في القرن الميلادي الأول في وسط العالم اليهودي الغني بتقليده الديني العريق والمنقسم مع ذلك على ذاته شيعا متعددة، ظهرت المسيحية وولدت الكنيسة في صميم الشعب اليهودي. يبقى دي أول نقطة بنتكلم عنها، وهو ده عنوان الفصل الأول: العالم اليهودي مهد المسيحية. المسيحية خرجت من اليهودية بطوائفها المختلفة وتأثرت بتاريخ اليهودية. فهنا بيذكر كل تفصيلة ليها علاقة باليهودية وتاريخ اليهودية والفرق اليهودية التي أدت في النهاية إلى ولادة المسيحية وأثرت في النهاية على المسيحية. لو أنت عايز تقرأ الكلام ده بالكامل من الأفضل أن أنت تقراه، لكن احنا هنا هنركز على العبارات اللي بالأصفر اللي أنا علمت عليها علشان نختصر الوقت بقدر الإمكان. هنا بيقول: ما من أحد يستطيع أن يفهم المسيحية الناشئة إن لم يطلع على أوضاع اليهودية في القرن الأول. يعني ده شيء ضروري علشان تفهم المسيحية، إنك تبقى على الأقل فاهم اليهودية اللي كانت موجودة في القرن الأول الميلادي وقت بعثة المسيح. فالمسيحية الناشئة هي يهودية بالولادة ويونانية رومانية بالتبني. أهم الثقافات اللي أثرت على المسيحية بالطبع اليهودية اللي هي نشأت فيها، والظروف الثقافية اللي كانت فيها اليهودية اللي هي نشأت فيها، اللي هي الحضارة اليونانية والرومانية. اليونانية في الأول، بعد كده الرومانية. الدين اليهودي كان قد انفتح على تأثيرات الهيلينستية، الحضارة اليونانية، وغالبا ما كان له الفضل في وصول الهيلينستية إلى الكنيسة الناشئة. اليهودية تأثرت أولا بالهيلينستية، الحضارة والثقافة اليونانية اللي نشرها الإسكندر الأكبر، وعن طريق اليهودية، ودي نقطة في غاية الأهمية أكدنا عليها قبل كده، اليهودية هي اللي تأثرت أولا، والمسيحية لما نشأت في حضن اليهودية تأثرت هي أيضا.
هنا بيقول جملة في غاية الأهمية: اليهودية هي الخلفية التي ترتسم عليها المسيحية. يعني لو انت عندك ورقة مرسوم عليها رسمة وهترسم فوقيها رسمة، يبقى الورقة الأصلية بالرسمة الأصلية هي اليهودية، وأكيد المسيحية اللي انت هترسمها فوق الرسمة دي هتتأثر بالرسمة اللي كانت موجودة أصلا على الورق. هنا بيقول إن في وقت ظهور المسيحية فلسطين كانت خاضعة للسيطرة الأجنبية، وطبعا ده ما كانش جديد على فلسطين من ساعة السبي البابلي والكلام ده كله، وهي في صراع مستمر مع المحتل. فبعد الفرس واليونان جاء الرومان وفرضوا نيرهم. يبقى لازم تدرس تاريخ فلسطين تحت حكم الفرس، تاريخ فلسطين تحت حكم اليونان، تاريخ فلسطين تحت حكم الرومان اللي على أيامهم بعث المسيح وظهرت المسيحية. هنا هو بيلفت الأنظار إلى أنه بما أن فلسطين خاضعة تحت حكم روماني، إيه موقف اليهود في فلسطين من هذا الاحتلال؟ وهل كانوا راضيين بأنهم يحكموا بغير ما أنزل الله؟ فبيقول لك بقى في سلطة محلية الممثلة بالسنهدرين، مجلس القضاء الأعلى لجميع اليهود، ورئيسه هو رئيس الكهنة أو عظيم الكهنة. فكان في دايما زي صراع ما بين اليهود اللي عندهم شريعة وعاوزين يحكموا بشريعتهم، والمحتل الأجنبي اللي فارض سيطرته على فلسطين. وده طبعا كان ظاهر جدا حتى في زمن العهد الجديد في الأناجيل الأربعة. بعد هذه النبذة البسيطة بيبتدي يتكلم عن أهم الطوائف اليهودية اللي كانت موجودة في زمن العهد الجديد. فقال لك رقم 1 الشتات. كان في يهود خارج فلسطين، وهم ليه سابوا فلسطين؟ بسبب تقلبات تاريخ مضطرب للغاية من أول السبي البابلي، وبالتالي اليهود خرجوا من فلسطين وأقاموا جاليات يهودية متفاوتة الحجم والأهمية حول حوض البحر الأبيض المتوسط. المصطلح ده حوض البحر الأبيض المتوسط مهم، لأن هي دي المساحة من فوق ناحية أوروبا وبعدين آسيا وبعدين أفريقيا. اللفة دي هو اللي كان مسيطر عليها الإسكندر الأكبر أولا، وبعد كده الرومان. وهي دي المساحة اللي لما كان بيحصل مشكلة في فلسطين اليهود يتفرقوا في حوض البحر الأبيض المتوسط. قال لك المراكز الكبرى ليهود الشتات كانت روما وقرطاجة وأنطاكيا ولا سيما الإسكندرية. الإسكندرية كان مركز مهم جدا لليهود. هنا بيقول إن برغم الشتات إلا إن أورشليم لحد الزمن اللي كان باقي فيه أورشليم وكان باقي فيه الهيكل بسبب وجود الهيكل في أورشليم كانت العاصمة الروحية لكل اليهود، والهيكل هو المعبد الوحيد لله الأوحد، رمز وحدة إسرائيل. بسبب إن يهود الشتات مفيش عندهم غير الهيكل في أورشليم، والهيكل هو اللي مرتبط بيه ممارسة الطقوس والذبائح والكلام ده كله، وكان صعب جدا إن الناس تسيب بلادها روما وقرطاجة وأنطاكيا والإسكندرية ويروحوا أورشليم علشان يمارسوا الطقوس. اللي كان بيقدر يحج للهيكل ولو مرة واحدة في العمر ده يعني زي الفل. فزي ما كان اليهود في أورشليم عندهم الهيكل وعندهم مجلس قضاء أعلى اللي هو السنهدرين، يهود الشتات كان عندهم المجمع. فيهود الشتات كانت عبادتهم تنتظم حول مؤسسة أخرى بدلا من الهيكل اللي هي المجمع. وهنا بيتكلم عن المجمع. قال لك المؤرخون مش قادرين يعرفوا بالظبط أين نشأ ومتى موضوع المجمع ده، المجمع اليهودي. لا أحد يعلم ذلك علما ثابتا. في ناس بتقول إنه يمكن بعد الرجوع إلى جلاء بابل بدأوا يعملوا موضوع المجمع ده. وفي مقابل بقى موضوع الطقوس والذبائح والكلام ده كله في الهيكل، المجمع كان مهتم بالدرجة الأولى بدراسة النصوص المقدسة وتلاوة النصوص المقدسة وهكذا. ففي الواقع لا ذبائح في المجمع لأن تقديمها ممنوع خارج الهيكل، ولا كهنة أيضا لأن علة وجود الكهنوت تكمن أساسا في القيام بشعائر الذبائح. فالكتاب المقدس هو أساس المجمع.
فالمجمع ده معناه باختصار ان مجموعة من علماء اليهود وبتاع، وبعدين الناس تيجي في هذا المكان وتصلي معاهم وتتعلم منهم وهكذا. فبإشراف معلمين هم الرابينيون، هم الذين يرؤسون طقوس العبادة، اللي بيعلموا الناس الدين وبيعلموا الناس النصوص المقدسة وصلواتهم وطقوسهم اللي كانت بديلة عن الممارسات اللي كانت تتم في الهيكل. فالمجمع كان يهدف أولا إلى القيام مقام الهيكل في نظر اليهود العائشين بعيدا عن أورشليم. وبعدين قال لك الموضوع وصل إلى إن بقى في مجامع أيضا في أورشليم نفسها، لدرجة إن بقى في تنافس في أورشليم ما بين الطبقة الكهنوتية بتوع الهيكل ومعلمي الشريعة بتوع المجمع. وقال لك فيما بعد قد تجسدتا في الصدوقيين والفريسيين. طبعا خلي بالك ان موضوع المجامع اساسه الشتات، فعلشان كده هو بيقول احتمال ان فكرة المجامع تكون انشئت بسبب السبي البابلي. فاحنا بنحاول بسبب بعدنا عن أورشليم وبسبب بعدنا عن الهيكل نعمل حاجة مقابلة اللي هي المجمع وعلماء اليهود بتوع المجمع. وبعدين فيما بعد الموضوع انتشر لغاية ما بقى في مجامع في أورشليم أصلا. فالمقصد ان فكرة المجامع دي كانت يمكن حتى قبل بعثة المسيح بكتير. يبقى هو أول حاجة اتكلم عنها فيما يخص اليهود ان في حاجة اسمها يهود الشتات، وإن كان في الأصل اليهود في فلسطين، وبسبب السبي البابلي وبسبب ظروف تاريخية مضطربة اليهود انتشروا في حوض البحر الأبيض المتوسط. هذا الانتشار بسبب البعد عن الهيكل أدى إلى ظهور المجامع. مع الوقت موضوع المجامع وصل حتى إلى أورشليم، وده يمكن كان بدايات الفرق، إن في طبقة كهنوتية وفي طبقة معلمي الشريعة. كويس قوي. بيدخل بقى على الشيع اليهودية في أيام يسوع، وبيتكلم عن إن في 4 فرق يهودية رئيسية. طبعا هو بيقول إن كان في أكتر من 4، لكن دول الأهم والأكثر تأثيرا والأشهر وهكذا: الصدوقيين والفريسيين والأسينيين والغيورين. ما تكلمناش عن موضوع الغيورين دول قبل كده، لأن يمكن الغيورين دول كان دورهم أكثر في موضوع السياسة والثورة ضد المحتل والكلام ده كله، لكن من ناحية التعاليم والطقوس والعقيدة كان دورهم محدود قوي. هنا بدأ يتكلم عن فرق رئيسي وجوهري ما بين الصدوقيين والفريسيين. هم طبعا الاتنين مهتمين جدا جدا بنص الكتب المقدسة، لكن في مشكلة واضحة جدا في الكتاب المقدس أو في الشريعة اليهودية بشكل عام، إنه غير متصف بالكمال. في حاجات أو في ظروف معينة الشريعة ما فيهاش نص في الظروف دي أو الحاجات دي نعمل إيه بالظبط. ففي طائفة يهودية اللي هم الصدوقيين قالوا احنا ناس حرفية ولا نلتزم إلا بالنص ولا اجتهاد خارج النص، خلاص الدنيا مقفولة ومفيش اجتهاد وضيقة ومتشددة. في بقى فرقة تانية قالت لا، احنا نلتزم بالنص المقدس وكل حاجة، لكن بناء على النص المقدس والأصول والقواعد والضوابط اللي بنلاقيها في النص المقدس نحاول على قد ما نقدر ان احنا نجتهد في الحاجات اللي ما فيهاش نص شرعي. فهنا بيقول لك الكتاب المقدس لم ينص على جميع الحالات الخاصة التي قد تطرأ على أي يهودي ورع. النقطة دي يعني أنا قعدت أفكر فيها كتير فيما يخص أو في سياق التأمل في كمال التشريع الإسلامي. من ناحية العبادة مفيش حاجة زي كده، ومن ناحية بقى الأخلاق والمعاملات والكلام ده كله في باب للاجتهاد وفي باب للقياس وفي باب لكذا، لكن في النهاية لابد أن تلهمك الشريعة. ومن ضمن الحاجات اللي أنا كنت بفكر فيها لسه امبارح إن الإمام كان بيصلي العشاء وقام بعد الركعة الثالثة لجلوس التشهد، نسي إن في ركعة رابعة، فالناس نبهوه بطريقة معينة التسبيح وكذا، فقام وكمل الركعة الرابعة، وقبل ما يسلم سجد سجدتين سهو وبعد كده سلم. طبعا ده وفق التشريع الإسلامي. الشريعة الإسلامية فيها تعمل إيه لو نسيت؟ طب لو ما كانش فيها كنا هنعمل إيه؟ كنا هنحط نظام بقى من نفسنا. فهو هنا الموضوع متعلق بالعبادة أكتر من أي حاجة تانية. هنا هو بيقول
فمن كلا الناحيتين على السواء كانت الزيادات التي يرغب فيها بعضهم ويدونها ويرفضها بعضهم الآخر ممكنا إضافتها إلى النص المكتوب. يقصد إيه بالكلام ده؟ إن كان ممكن بالفعل شيء ما كانش من أصل النص يجد طريقه إلى النص. هنا هو بيتكلم عن نقطة إن الطوائف اليهودية كانت أشبه بمدارس فكرية مختلفة داخل الجماعة الإسرائيلية أكتر من كونها طوائف منفصلة متفرقة. قال لك ده كان الموقف من كل الطوائف اليهودية فيما عدا السامريين. السامريين دول ولاد كلب ومش بنعتبرهم يهود ومش بنتعامل معاهم ومنفصلين عنهم تماما. لكن موضوع الصدوقيين وفريسيين وغيورين وأسينيين ودول مدارس فكرية مختلفة داخل الجماعة الإسرائيلية، يعني بنتعامل معاهم عادي، ما بنحرمهمش أو ما نتعاملش معاهم أو ننفصل تماما عنهم وهكذا. مرجع من أهم المراجع اليهودية فلافيوس يوسيفوس، ده ذكر 4 مدارس أو 4 طوائف يهودية كبرى: الصدوقيون والفريسيون ودول تم ذكرهم في الأناجيل، وبعدين في الأسينيون والغيورون. الأسينيون مش مذكورين صراحة في الكتاب المقدس في العهد الجديد، وكأن في يعني إشارات إلى الغيورون هيتكلم عنهم بعد شوية. هنا هو بيقول المجموعتان الأوليان تؤلفان الدين اليهودي الرسمي، الصدوقيين والفريسيين، أما الأخريان فكانتا أقل نفوذا وأقل تأثيرا. وبعدين هنا بيجيب سيرة يوحنا المعمدان وهل كان من الأسينيين ولا لا. بيقول يبدو أن الحركة التي أحياها يوحنا المعمدان عرفت في إسرائيل لبعض الوقت نجاحا مرموقا، حركة يوحنا المعمدان. وقال لك يعني لا شك إن كان ليها دور حاسم في نشوء المسيحية، لأن يسوع أدرك دعوته من خلال اتصاله بيوحنا حين اعتمد عن يده. فكرة هو يوحنا المعمدان عرف يسوع ولا ما عرفوش؟ يسوع لما راح ليوحنا المعمدان يعتمد منه القصة دي. أول طائفة أو فرقة بيتكلم عنها هي الصدوقيون. طبعا هو لسه قايل إن أهم فرقتين وأكثر فرقتين تأثيرا في اليهود، تأثيرا في مين؟ في اليهود، الصدوقيين والفريسيين، وكانوا دايما في تنافس وكانوا يجلسون جنبا إلى جنب في السنهدرين، مجلس القضاء الأعلى اليهودي. الصدوقيين دول كانوا كبار الزعماء الذين عارضوا يسوع والمحرضين على قرار الحكم الذي أصدره الوالي بيلاطس البنطي أو بونتيوس بيلاطس. قال لك يعني كان ليهم دور ديني ودور سياسي. من الناحية الدينية دول اللي كانوا بيكتفوا بالتفسير الحرفي فقط للشريعة ويرفضون كل ما يتعدى النص الكتابي المقدس المدون. النص بيقول ايه؟ النص بيقوله بس. قانون الكتاب المقدس بالنسبة لهم اللي هو اللائحة الرسمية التي تعدد الكتب الملهمة لم يكن قد حدد تحديدا نهائيا. الكلام ده مهم جدا وعملنا عنه فيديو. فكرة في زمن يسوع في القرن الأول الميلادي يسوع كان عايش معاه الصدوقيين وفريسيين وأسينيين وغيورين والدنيا دي كلها. هل قانون الكتب المقدسة اليهودية كان واضح ومتحدد في القرن الأول ولا لا؟ أنا بقول لا، هنا بيقولوا لا برضو. قال لك من الراجح أنهم كانوا يرفضون أحدث النصوص. يعني إيه أحدث النصوص؟ كانت دايما مع الوقت بتظهر كتابات أدبية يهودية. طب دي ضمن الكتب المقدسة ولا لا؟ واضح ان كان عندهم مشاكل مع الكتابات المتأخرة الحديثة. كان مشهور عنهم الصدوقيين دول ويوسيفوس قال عنهم انهم كانوا ينكرون وجود اي حياة آتية، يعني الموت آخر المطاف. والعهد الجديد ألقى الضوء على ده حين ذكر أنهم ينكرون القيامة وكانوا لا يؤمنون بوجود الملائكة. هنا بقى ده تعليق في غاية الأهمية. هل الموقف ده كان موقف متطرف
لان احنا بنقول ان الصدوقيين والفريسيين دول كانوا بيتنافسوا مع بعض ويجلسون جنبا الى جنب في السنهدرين. دول اللي كان منهم رؤساء كهنة وبتاع ودنيا، دول اللي عارضوا يسوع وحكموا عليه او وزوا عليه بيلاطس يقتلوا او كذا. ما كانوش بيؤمنوا بحياة آتية، ما كانوش بيؤمنوا بالملائكة. قال لك يعني الاعتقاد بوجود الملائكة والافكار المتعلقة بالماورائيات كانت تعتبر تجديدا في اليهودية بالنسبة إلى ديانة إسرائيل القديمة، وده أمر الإسلام بيرفضه تماما، لكن هو بيوضح مدى الانحراف اللي حصل عند اليهود. هو هنا بيقول إن الإيمان بالماورائيات والإيمان بالملائكة والبعث والقيامة والكلام ده كله ده يعتبر تجديد بالنسبة إلى ديانة إسرائيل القديمة. يعني هو كأنه بيقول إن الديانة القديمة اللي هي المفروض الأصح ما فيهاش إيمان بقيامة، ما فيهاش إيمان بملائكة. والواقع إنك لما تقلب في العهد القديم كله تقريبا ممكن تلاقي كلام عن الملائكة، لكن مش هتلاقي كلام عن القيامة واليوم الآخر والحساب والثواب والعقاب والجنة والنار. ويمكن حتى الكلام عن الملائكة ده تأثر زي ما هو بيقول التأثيرات الغريبة ولا سيما الإيرانية منها بابل. النقطة دي في غاية العجب، لكن دي حقيقة تاريخية، إنه كبار علماء يهود كانوا ملاحدة دهريين، لا يؤمنون بالقيامة، لا يؤمنون بالملائكة. العقائد دي كان بيؤمن بها الفريسيين، لكن في ضوء نظرة تاريخية على الأسفار المقدسة وهكذا واضح ان موقف الصدوقيين رغم انه من وجهة نظر اسلامية ومسيحية متطرف ومنحرف جدا، الا انه واضح ان ده كان موجود من زمان عند اليهود. مش هقول طبعا انه الاقدم والاصح، لكنه على الاقل موجود من زمان. ويمكن موجود من زمان من امتى؟ من بعد موت سيدنا سليمان، من بعد الانشقاق. وانه يمكن زي ما في علماء بيقولوا السبي البابلي خلى بعض اليهود يرجعوا عن هذا التطرف، يقول لك لا ده في خلاص وفي نهاية أيام وربنا هيخلصنا من يد أعدائنا وندخل الجنة وملكوت الله والكلام ده كله. الفريسيون، هو طبعا قال قبل كده ان اهم طائفتين الصدوقيين والفريسيين. طب مين في الاثنين كان له تأثير اكبر على اليهود؟ قال لك الفريسيين مش الصدوقيين، وده كويس. الصدوقيين لم يؤثروا في الشعب تأثيرا بالغا رغم ارتباطهم بالهيكل، بل الفريسيون هم الذين كانوا قادة الشعب الروحيين في ايام يسوع. فريسي ده انظامه، ويعني خلي بالك معنى الصدوقيين في خلاف، معنى فريسي في خلاف، معنى أسيني في خلاف. الخلافات دي جاية منين؟ بسبب التاريخ المتخبط، ما نعرفش بالظبط الكلام ده نشأ امتى ولا أصله ايه والكلام ده كله. اسم الفريسيين بالعبرية فروشيم يعني المنفصلين. قال لك يعني اسمهم يوحي بأنهم تكتلوا بادئ الأمر غداة الثورة المكابيين، ولا شك في مجموع متشدد. يعني هو عاوز يقول لك انه بسبب ثورة المكابيين، ودي الاحداث التاريخية اللي حصلت ما بين العهدين من بعد ملاخي، في عندك المكابيين الاول والثاني والثالث والرابع، اسفار تاريخية بتحكي عن ثورة المكابيين ومين المكابي ده ومش عارف مين وهذا. كان دايما بيحصل حاجة اليهود يتضايقوا بسببها جدا فيثوروا على المحتل، فكانوا بينالوا حريتهم لمدة وجيزة وبعد كده يتسكعوا ألم على قفاهم يجيبهم الأرض. وبعدين كان برضو يحصل حاجة كبيرة فيثوروا على أثرها، اللي هو بقى يروح ما بعدك روح، وبعدين مع الوقت في الآخر ياخدوا ألم تاني يجيب أجلهم. فثورة المكابيين دي حصلت بعد ما أنطيخوس الرابع ده خرب الدنيا ومش عارف مين، اتضايقوا جدا بسبب اللي كان بيعمله أنطيخوس الرابع اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده، اللي كان في القرن الثاني قبل الميلاد. فعملوا بقى ثورة المكابيين وبتاعه ونالوا حريتهم لفترة وجيزة من الزمان، وبعد كده خدوا على قفاهم تاني. فقال لك يمكن الفريسيين دول ناس يعني خدوا جنب أيام ثورة المكابيين ثم خرجوا تدريجيا عن عزلتهم هذه. قال لك بعد أن دمرت أورشليم سنة 70 اللي بداية الأحداث دي الجنان اللي عمله نيرون، بعد دمار الهيكل وأورشليم عام 70 غدت الفريسية واليهودية شيئا واحدا. اليهودية بقت هي الفريسية، لم
تستطع أي مدرسة يهودية أخرى أن تبقى، وما فضلش غير الفريسيين. وهنا بيقولك اليهودية مدينة ببقائها إلى أيامنا هذه للفريسيين الذين كانوا يستندون إلى المجمع. طبعا انت لو جيت قلت الكلام ده للسامريين هيقولك الكلام ده كلام فاضي، تاريخ السامريين منفصل عن الفريسيين. لكن الفكرة هي ان انت لو جيت تدور بقى على باقي الفرق اللي كانت موجودة أيام المسيح، الفريسيين كانوا موجودين، الصدوقيين كانوا موجودين، الأسينيين كانوا موجودين، الغيورين كانوا موجودين، والسامريين كانوا موجودين. مين اللي فضل؟ كأنه ما فضلش غير الفريسيين والسامريين. هنا بيقول لك يعني الفريسيين اتلاموا جدا في العهد الجديد واتسلط عليهم الضوء على سلبياتهم. اتهموا بأنهم مراؤون ومتمسكون بالشكليات ومدققون في أصغر الأمور، وكانوا متمسكين بشدة بحرف الشريعة. قال لك يعني برغم سلبياتهم إلا أنهم في النهاية هم في الأساس أنصار الشريعة. هم كانوا مهتمين جدا جدا بالشريعة، كانوا مهتمين جدا بدراستها، كانوا مهتمين جدا بشرحها وفهمها، كانوا مهتمين جدا حتى نعمل ايه في التفاصيل اللي الشريعة ما اتكلمتش عنها وهكذا. قال لك ان من ضمن اللي كانوا بيعملوه انهم كانوا مهتمين جدا بممارسة الشريعة بطريقة مثالية من خلال تكييفها على مختلف الأحوال التي لم ينص المشترع عليها بالتفصيل. وبقت الفريسية دي هي اللي فيما بعد أنتجت المشنة والتلمود، اللي هي فيما بعد بقت اليهودية الرابينية. وهنا بيتكلم عن التقليد، وهم كانوا متمسكين جدا بالتقليد اللي هو تعاليم الرابينيين، تعاليم علماء الشريعة. وطبعا هو بالنسبة له كمسيحي كاثوليكي أو حتى مسيحي أرثوذكسي موضوع التقليد ده شيء مقدس يعني. فبالرغم من ان المسيح عاب على الفريسيين حاجات كتير، الا ان في النهاية يعني ما ينفعش تنكر ان الفريسيين دول كان ليهم دور واضح جدا ومهم في نقل التقليد والكلام ده كله والحفاظ على نصوص الشريعة او ايا كان. يمكن كانوا هم بعد كده مصدر رئيسي من مصادر معرفة ايه هي النصوص المقدسة اصلا، وايه هي الكتب المقدسة، وايه هو قانون الكتاب المقدس وهكذا. هنا قال تعليق عن المسيح انه يسوع كان يتعامل بتصرف مع تعليم الأقدمين وينسب إلى نفسه سلطة مطلقة. طبعا ده على أساس اللي احنا بنلاقيه في الأناجيل الأربعة، إن المسيح بيظهر في العهد الجديد على إنه يهودي رابيني من معلمي اليهود، وإن كأنه مطلع على المدارس اليهودية المختلفة وبيتعامل معاها وبيقول رأيه، ساعات بيوافقها ساعات بيخالفها، لكن كأنه عايز يقول إن يسوع قريب من الفريسية. الطائفة الثالثة أو المدرسة الثالثة اللي ذكرها الغيورون. الغيورون كان ليهم دور سياسي ثوري أكتر منه دور عقائدي طقسي تعليمي. فكأن إن أنت تنتسب إلى الغيورين ده موقف سياسي قومي أكتر منه موقف عقائدي، وإنه كأن ممكن تبقى من أتباع يسوع وتبقى من الغيورين في نفس الوقت، أو تبقى فريسي وتبقى من الغيورين في نفس الوقت، أو تبقى أسيني ومن الغيورين في نفس الوقت. هنا بيقول لك الفريسيون يمثلون نوعا من الطبقة الوسطى، ده الفريسيون، إلى جانب الأرستقراطية الكهنوتية اللي هم الصدوقيين. أما الغيورون فكانوا يتخذون أعضاءهم من طبقات العمال الريفيين، عامة الشعب الغلابة، ده المقصد يعني. فكأن في طبقة عليا أرستقراطية الصدوقيين الكهنة، والفريسيين الطبقة الوسطى الناس المتعلمة، الناس يعني مش أغنياء قوي لكن ولا هم من الطبقة الدنيا. الغيورين بقى اللي كان بيطلع منهم بقى إيه بسبب الظروف السياسية والاقتصادية يطلع منهم بقى الثورجية والكلام ده. فقال لك دول كان عندهم قومية عدائية. طبعا عدائية دي على حسب ما انت شايف الموقف ايه يعني. انت لو واقف مع المحتل هتبقى دي قومية عدائية، لو انت واقف مع الفلسطينيين هتقول لا دي مش قومية عدائية، هتقول ان دول اصحاب البلد اصحاب الارض. طبعا انا بتكلم هنا عن اليهود انهي ده بني اسرائيل بشكل عام،
اللي منهم المسيح عليه السلام وتلاميذه، لو انت واقف معاهم هتقول لا دول زهقوا من الاضطهاد وزهقوا من الاحتلال وبيقاوموا. ما علينا. فقال لك دول قومية عدائية. عدائية هنا يقصد في الأساس ان كأنها كانت مقاومة مسلحة، ده علشان كده بيقول عدائية، بياخد دور الكيوت قوي يعني. تناهض بعنف ذلك الاحتلال الروماني الذي يريدون أن يستبدلوا به الحكم الإلهي الحقيقي. كانوا يرغبون في، بروز الجملة دي، تسريع مجيء ملكوت الله. يعني إيه تسريع مجيء ملكوت الله؟ والنقطة دي كان اتكلم عنها بولس. الناس اللي بتحاول تسريع، يعني إيه تسريع؟ يعجل. يعني إيه يعجل؟ كأنه بيعمل حاجات هو بيعتقد ان اللي هو بيعمله ده تدخل تاريخي سيؤدي الى ان ربنا يعجل بحدوث مجيء ملكوت الله. هي في حاجة اسمها كده ان شيء يحصل قبل وقته المحدد يحصل اسرع اعجل بحدوثه؟ هو طبعا هتلاقيه هو ما بيؤمنش بكده، لكن كأنه يعني احنا مش عارفين الوقت ده هيجي امتى اصلا، فاحنا بنعمل افعال نرجو منها ان بسبب ان احنا عملنا كده هيبقى مجيء ملكوت الله سريعا او قريبا. ده المعنى يعني. فهنا قال لك الغيورون دول شيعة نشأت يوم اصبحت اليهودية اقليما رومانيا. طبعا هم اليهود او فلسطين كانت تحت الاحتلال اكتر من مرة، لكن تشديد الحكم الروماني على فلسطين ده ضايق اليهود، اللي هو فيما معناه ايه؟ احنا هنحكمكم بالشريعة الرومانية، مش هنسيبكم انتوا اللي تحكموا ارضكم بشريعتكم. لا، دي كانت نقطة جوهرية فاصلة بالنسبة لبعض اليهود، ان هذا يوجب الدفع. هنا بيقول لك انه بسبب تصرفات بعض الغيورين وبسبب رعونة بعض الحكام، يعني في صراع ما بين طرفين، الحاكم الروماني وفلسطينيين، قال لك ده ادى الى اندلاع ثورة يهودية والى كارثة الدمار الاخير للهيكل واورشليم. قال لك يعني حتى ان في بعض المؤلفين بيقولوا ان بعض كلمات يسوع قد تدل على ان موقفه السياسي كان من الغيورين، وانه لهذا السبب صلبته السلطات الرومانية، اعتبرته ثورجي يريد قلب نظام الحكم. ده المعنى يعني. هنا بيشير الى نقطة هامة. في واحد من ضمن ال12 اسمه سمعان الغيور. في الفيديوهات بتاعت شرح كتاب إظهار الحق للعلامة محمد رحمة الله الكيرانوي الهندي اتكلمنا عن ان الاناجيل متى ومرقس ولوقا مع اعمال الرسل اخر 3 أسامي فيهم مشكلة. مين سمعان الغيور ده؟ وهل هو نفسه سمعان القنوي ولا لا؟ ومش قال لك سمعان الغيور ده محتمل جدا انه كان من الغيورين، او على اقل تقدير كان غيورا تائبا. فهنا هو كأنه بيقول كان جايز انك تبقى من اتباع يسوع وتبقى من الغيورين، ولا يسوع كان بيتخذ مواقف مناهضة لحركة الغيورين كان ضدهم يعني، او ان في بعض التلاميذ اعجبوا بهذا الموقف السياسي اللي هو موقف الغيورين تبنوه فترة ورجعوا عنه. ايا كان، يبقى لغاية دلوقتي ملخص ما سبق، بسبب ظروف تاريخية اليهود حصل لهم شتات. كان في يهودية في فلسطين حوالين الهيكل، وفي يهودية في الشتات ظهور المجمع بدأ ينتشر لغاية ما دخل أورشليم نفسها. وبعدين في فلسطين أهم وأكبر صراع كان الالتزام الحرفي بالنص ولا في باب للتفسير والاجتهاد حتى فيما لا ينص عليه التشريع. وبدأت تظهر بقى المدارس اليهودية. أهم مدارس يهودية الصدوقيين اللي ماسكين في النص وبس، الفريسيين اللي بيقبلوا الاجتهاد، وهي كانت أكثر فرقة مؤثرة في الشارع الفلسطيني وفي عامة الشعب اليهودي. وبعدين في الناس اللي كانت واخدة موقف سياسي اللي هم الغيورين. في بقى مدرسة ثالثة هامة جدا اللي هي الأسينيون. الأسينية أكثر الشيع اليهودية إثارة للاهتمام، وقال لك يعني الحمد لله اكتشفنا مخطوطات البحر الميت الشهيرة فعرفنا تفاصيل أكتر عن الأسينيين. اتكلم عنهم يوسيفوس
وفيلون الإسكندري وواحد اسمه بلينوس الأكبر. الأسينيون دول كانوا عبارة عن إيه؟ قال لك تجمع يهودي في قلب الصحراء في قمران، كانوا واخدين مذهب انفصالي انعزالي، وكانوا أقرب للرهبنة، وإن احنا هننفصل ونعبد ربنا لغاية بقى ما يحصل بقى اللي ربنا يريد. فقال لك التجمع اليهودي ده اللي كان في قلب الصحراء في قمران على ضفة البحر الميت الغربية، دول كانوا النواة الأساسية التي نشأت منها الأسينية. خلي بالك الفكرة ايه، احنا بنلاقي زي ما هو قال ان يوسيفوس وفيلون وبلينوس بيتكلموا عن صدوقيين، فريسيين، أسينيين، غيورين. مين الناس دي يا جماعة وايه تاريخ نشأتهم؟ زي ما قلت قبل كده، في كثير من الأحيان في التاريخ اليهودي تجد إنه بيتكلم عن حاجة على أساس إن أنت عارف أنا بتكلم عن إيه. فهنا قال لك معنى كلمة السينيين الأصلي ليس واضحا. خلي بالك هنا بيقول خلافا للفريسيين. خلافا للفريسيين بمعنى ان الفريسية تكتلت بهذا السبب لكنها لم تنفصل، اما الاسينيين انفصلت لهذا السبب وراحت بقى ايه، انتظموا في نظام ديري حقيقي، كهوف، أديرة، رهبنة، انفصال، عزلة، عبادة وخلاص. قال لك برضو الأسينيين دول كان عندهم جانب غنوصي باطني، وده مهم جدا، تمارين روحية ومرحلة امتحان. بعد كده كانوا يتلقون تعليما باطنيا لا يقدر أي دنيوي أن يحصل عليه، وكانوا بيعتبروا أنفسهم إسرائيل الحقيقي الوحيد. يعني احنا بالفعل إسرائيل، شعب الله المختار الحقيقي اللي فاضل. وكانوا بيكرهوا كل الطوائف الأخرى، ويشملون بكراهيتهم الوثنيين النجسين وجماهير اليهود على السواء. هم كانوا شايفين انه باقي اليهود واقعين في مشاكل لا يرضى عنها الله، فانفصلوا عنهم واعتزلوا وترهبنوا. وايضا انفصلوا عن المجتمعات الوثنية. قال لك الوثنيين دول احنا مأمورين اصلا من زمان ان احنا ما نختلطش بيهم. قال لك بقى فيما بعد رجعوا تاني وحاولوا يعيشوا في وسط الفلسطينيين في أورشليم. يوسيفوس كان كثير الإعجاب بهم، والأسينيين كانوا يعيشون على هامش طقوس الهيكل التي دنسها في نظرهم كهنوت غير مستحق. اللي انتوا بتعملوه ده غلط. صدوقيين وحشين، فريسيين وحشين، غيورين وحشين، كله وحش. الأسينيين بس هم اللي كويسين وهم اللي حلوين وهم بقية إسرائيل البارة الصالحة. هنا بيتكلم بقى عن نقطة هامة جدا. زي ما الفريسيين كان عندهم تقليدهم ونصوصهم المقدسة وقانونهم وهكذا، في بقى الأدب الأسيني اللي احنا اكتشفناه مخطوطات قمران البحر الميت. فقال لك إلى جانب أسفار الكتاب المقدس القانونية كان عندهم مؤلفات أخرى مختلفة، زي سفر اليوبيلات وسفر أخنوخ ووصايا الآباء 12، تراث عندهم، مختصر الآداب وكتاب الحرب ومجموعة الأناشيد. قال لك إن الكتابات دي تظهر فيها تأثيرات غريبة. طبعا كل الأدب اليهودي ظاهر فيه تأثيرات غريبة. هنا بيقول لك تتعلق خصوصيا بالثنائية المزدية. ايه الثنائية المزدية دي؟ قال لك تعتبر الديانة المزدية التي انبثقت من ديانة إيران القديمة، الزرادشتية والمزدية. الكلام ده احنا شرحناه في الفيديو بتاع الزرادشتية، سأضع اللينك تحت في الوصف. الديانة المزدية دي بتقول ايه؟ ان العالم مسرح صراع لا هوادة فيه بين مبدأي الخير والشر، دواليزم، ثنائية دواليزم. خلي بالك هو هنا بيقول ان ده كان موجود عند الأسينيين، وهنا كأنه بيقول انه فيما بعد المسيحية برضو تبنت ده. هنا هو مش بيتكلم عن تفاصيل عقائد الأسينيين، هو بيحط لك العناوين. يبقى انت ايه اللي أثر في المسيحية؟ في عندك اليهودية الصدوقية واليهودية الفريسية واليهودية بتاعت الغيورين، تأثرت بها سلبا أو إيجابا، أو بسبب وجود التصور ده هي خدت موقف مناهض ومناقض له. المهم فيه تأثير. وطبعا الأسينية كان عندها الثنائية دي،
طب هل المسيحية خدت ده ولا ما خدتوش؟ فكرة التناقض الجذري القائم بين الجسد والروح، المسيحية تأثرت بده ولا لا؟ الأسينيين كانوا بيؤمنوا بالصراع الأخير الذي لابد من شنه على قوى الشر، الحرب ما بين الخير والشر. المسيحية ما تأثرتش بده. في الآخر واضح ان في أسينيين شاركوا الغيورين في الثورة والكلام ده كله. في أثناء الحرب دمر دير قمران ودمر أورشليم ودمر كل حاجة. خلاص الرومان زهقوا وكانوا هيقضوا تماما على اليهودية. هنا بقى بينتقل من الكلام عن اليهود وتاريخ اليهود إلى المسيحية التي نشأت في حضن اليهودية. فبيقول شبكة من التأثيرات المتعددة. المسيحية الناشئة قد استوعبت الشيعة الأسينية، اتأثرت بالأسينية ولا شك. وقال لك يعني خلي بالك هو هنا بيتكلم تحديدا عن الأسينية، لأن في ناس وصل بيهم الحال لدرجة إن هم قالوا إن يسوع أصلا كان أسينيا ويوحنا المعمدان أصلا كان أسينيا. فهنا بيقول لك لا، ده يعني ده كلام كبير قوي ان احنا نقول ان يسوع كان أسينيا او يوحنا كان أسينيا، لكن في درجة تقارب شديدة بين المسيحية والأسينية، لا يمكن ان هي تكون وليدة المصادفة. فهنا قال لك في أوجه شبه مدهشة بين المسيحية والأسينية، وقعد يضرب بس أمثلة. قال لك الأسينيين كان عندهم الوليمة المقدسة والكلام ده كان معروف في قمران ومخطوطات قمران، بقت زيها الأفخارستية في المسيحية. تركيب الجمل والعبارات والعقيدة الأسينية ما يوازنها بدقة في العهد الجديد، ولا سيما في بعض رسائل القديس بولس وفي الإنجيل الرابع اللي هو إنجيل يوحنا. تعاليم، صلوات، كلام شبه بعضه. فقال لك من المستحيل أن نجعل من يسوع أسينيا ومن المسيحية مجرد مشتق فرعي من شيعة قمران، إلا أن وجوه التقارب غالبا ما هي أدق من أن تكون وليدة المصادفة. يعني درجة التقارب دي لا يمكن تكون مجرد صدفة. وقال لك إيه بقى؟ لابد من التأكيد بموضوعية أن الأسينية تعتبر عامل تفسير مهم فيما يختص بتاريخ جذور المسيحية. قال لك بقى اليهودية الفلسطينية والهيلينستية والمسيحية. احنا كنا أكدنا قبل كده على نقطة، ألا وهي ان تقريبا مفيش عقيدة أو فكرة مسيحية يونانية أو مسيحية وثنية إلا وبنلاقي شبهها في المدارس دي. الطوائف اليهودية المختلفة، يهود الشتات ويهود فلسطين. يهود الشتات يتأثروا بالهيلينستية اليونانية، وبعدين في عندك برضو يهود فلسطين بطوائفهم، الصدوقيين والفريسيين والغيورين والأسينيين. فيبقى عندك اليهودية الفلسطينية بالطوائف الأربعة اللي هو لسه حكيها، والهيلينستية بشكل عام اللي أثرت على اليهودية سواء الشتات أو فلسطين، وبعد كده بقى نشأة المسيحية. من كل ده هنا بيقول لا شك في أن التصور ده بقى المسيح المتألم الذي كانت المسيحية تنتسب إليه، وابن الإنسان الذي عذب قبل أن يعود في المجد، لم يكن ذلك الملك الظافر الذي ينتظره الناس عامة. يعني خلي بالك المسيحية تصورها عن المسيح اللي هو المسيح المتألم الذي كانت المسيحية تنتسب إليه، وابن الإنسان الذي عذب قبل أن يعود في المجد. التصور ده عن المسيح ما كانش هو التصور الرائج أو الأكثر انتشارا عن المسيح هيبقى إزاي عند اليهود. النقطة دي مهمة عشان تتفهم. كان في تصورات كثيرة مختلفة عن المسيح أو المسيح أو ابن الإنسان اللي سفر دانيال اتكلم عنه، واحنا منتظرين المسيح أو المسيح أو كذا. لكن التصور الوسطي المقبول عند أغلب اليهود هو إنه هيبقى الملك الظافر المنتصر، مش المتألم المعذب. هنا بيقول لك إن صورة كهذه نجد لها بعض السوابق في الرؤى اليهودية وفي معتقدات بعض المجموعات كالأسينيين. هو هنا غالبا بيقصد صورة المسيح في المسيحية اليونانية أو المسيحية الوثنية، اللي هي بتقول المسيح المعذب، المسيح المتألم.
الصورة دي كانت موجودة في بعض الرؤى اليهودية وفي معتقدات بعض المجموعات كالأسينيين. وهنا النقطة دي هامة، إنه في معتقدات بعض المجموعات كالأسينيين، الأسينيين كانوا مايلين ناحية التصور ده، المسيح المتألم ابن الإنسان المعذب الذي سيعود في المجد. فهنا بنفهم قد إيه الأسينية أثرت في المسيحية، لأن التصور ده عن المسيح ما كانش هو زي ما بيقولوا المين ستريم، كانت موجودة في بعض الرؤى اليهودية وكانت موجودة في معتقدات بعض المجموعات، لكن ما كانتش هي الأساس. الفكرة التي كونتها المسيحية عن ملكوت الله والأزمنة الأخيرة تستمد عددا من ملامحها من المفاهيم اليهودية التقليدية. يعني بنأكد في النهاية على نقطة، الغالبية العظمى من العقائد المسيحية هنلاقي ليها أصول في البيئة اللي نشأت فيها المسيحية. هنا بيأكد على نقطة هامة، يهودية الشتات اللي متأثرة بالوثنية والهيلينستية الذي وصلت إليه الرسالة المسيحية منذ الجيل الأول ولا سيما عن يد القديس بولس. يهودية الشتات بطبيعة الحال لما جت تتبنى مسيحية تبنت المسيحية اللي جت لها عن طريق بولس، لأن ده الأقرب لتصوراتها. قال لك إيه؟ يهود الشتات كانوا أكثر تهلنا، يعني متأثرين باليونانية الهيلينية، متأثرين بالوثنية أكتر. يعني من الآخر كان الشتات يعيش في محيط يتصرف فيه الوثنيون كأصحاب المكان. خلي بالك انت بتتكلم عن يهود الشتات، يهود الشتات دول هم اللي قبلوا مسيحية بولس، كانوا أكثر تهلنا وكانوا عايشين في وسط الوثنيين أصحاب المكان. هنا بيحكي لك ملمح إن يهود الشتات دول كانوا بيحاولوا يحملوا الأمم على الاهتداء، وبالفعل كان في وثنيين دخلاء بقوا يهود، وهو ده مجهود اليهود مع الوثنيين هو اللي مهد السبيل إلى الرسالة المسيحية. لأن اليهود بتوع الشتات دول كانوا أكثر تهلنا، يعني أكثر تأثرا بالوثنية الهيلينية اليونانية. قال لك برضو من ضمن الحاجات الترجمة اليونانية السبعينية اللي اتعملت في القرن الثالث قبل الميلاد، وقد درج استعمالها في مجامع الشتات قبل أن تعتمدها الكنيسة المسيحية. وطبعا مفيش تأثر بالهيلينية اليونانية أكتر من كده، إن أنت تترجم نص كتابك باللغة دي، وإن أنت تترك خلاص نص كتابك باللغة العبرية وتتبنى وتستعمل نص كتاب يوناني. قال لك بقى إلى جانب اللغة، يعني احنا خلاص سايبين العبري وبقينا يونانيين بنتكلم يوناني، تطور تيار فكري يتميز أساساً بتركيب معطيات الوحي الكتابي ومبادئ الفلسفة الوثنية في نظام فريد. برافو. وده خصوصاً فين؟ في الإسكندرية. ومين مثال بارز على كده؟ فيلون الإسكندري. طائفة أو تيار يهودي كان بيعمل إيه؟ تركيب معطيات الوحي الكتابي ومبادئ الفلسفة الوثنية. عايز انت اكتر من كده؟ في النهاية بيقول لك ايه بقى؟ يمكننا ان نميز نموذجين اساسيين في المسيحية القديمة. المسيحية بقى لما نشأت في المعمعة دي كلها لقينا ان في 2 مسيحية. النموذج الأول هو المسيحية التي من أصل يهودي انبثقت من جماعة أورشليم القديمة وتجمعت حول 12 تلاميذ وعلى رأسها يعقوب أخو الرب. ممتاز. أهم معالم المسيحية اليهودية إيه؟ ممارسة ما تفرضه الشريعة. المسيحية دي في الأصل كانوا من المؤمنين من أصل إسرائيلي، اللي هم مين؟ يسوع نفسه وال12 تلميذ. كلام واضح. ومع ذلك كانت بتسعى، مفيش مشكلة، إلى استمالة أعضاء جدد آتين من الوثنية، مش مشكلة. قال لك بقى إيه؟ في رسائل بولس والرسالة إلى أهل غلاطيا خاصة نرى الرسول بولس في صراع مع اللي هو بيسميهم الدسائس المتهودة.
يبقى بولس كان في طرف، كان معسكر، والمسيحية اليهودية اللي انبثقت من جماعة أورشليم اللي تجمعت حول 12 على رأسها يعقوب معسكر تاني. أما النموذج الثاني فهو المسيحية التي من أصل وثني يوناني، وبولس كان على رأسها. دول قالوا إيه بقى؟ اعتبروا الشريعة ساقطة ورفضوا الخضوع للممارسات الطقسية. هنا بيحكي عن المجمع اللي حصل في أورشليم المحكي عنه في أعمال الرسل. بيقول إن كأن دي كانت صيغة توافقية ما بين المسيحية اليهودية والمسيحية اليونانية الوثنية. أورشليم في أثناء المجمع الأول قال لك إيه؟ هذه الوثيقة تفرض على جميع المؤمنين حداً أدنى من الواجبات الطقسية. يعني في حد أدنى لازم تلتزم بيه، لازم تعمله، لازم ما تعملوش. هنا بيتكلم عن المسيحية اليهودية وبيقول نقطة هامة جدا. قال لك المسيحية اليهودية دي كانت خاملة. ليه خاملة؟ أصله مفيش جديد، احنا على نفس اللي كان عليه أنبياء العهد القديم والمسيح نفسه وتلاميذه. مفيش دين جديد، مفيش لاهوت جديد، مفيش عقيدة جديدة، ومفيش تطور في العقيدة. فهنا قال لك دول كانوا عايشين عيشة خاملة، لأن علم اللاهوت توضح فيما بعد وتنظم شيئا فشيئا تبعا للمقولات الفكرية التي ترتكز عليها الفلسفة اليونانية. هو طبعا هنا كلامه دقيق جدا، لكن هو عاوز يقول فيما معناه ان المسيحية اليونانية حصل فيها ايه؟ توضح فيما بعد وتنظم لانها ترتكز على الفلسفة اليونانية. اما بقى المسيحية المتهودة عيشة خاملة. ليه؟ مفيش تطور، مفيش تغيير، زي ما احنا قبل كده زي ما احنا بعد كده. هنا قال لك ايه بقى؟ المسيحية التي من اصل يوناني هي التي سادت اخر الامر، وعلى الاقل في حوض البحر المتوسط. صراع ما بين طرفين في الاخر بسبب ان حوض البحر الابيض المتوسط كان اصلا محتل وثني. فالمسيحية التي من اصل يوناني هي التي سادت في الاخر، عرفت تتوفق مع الجو الوثني اللي كان موجود في حوض البحر الابيض المتوسط. الكلام ده مهم جدا جدا. هنا في الاخر جايب ملخصات تاريخية من الاسكندر الى باركوخبا اسم قوي كده، واحد من الثوار اليهود. قال لك الامبراطورية اليونانية على ايد الاسكندر ذي القرنين انتصرت على الامبراطورية الفارسية وخلاص اخدت هي حوض البحر الابيض المتوسط. هنا عندي تعليق على حتة فتح الاسكندر الاكبر ذي القرنين، بيسمي الاحتلال اليوناني الوثني فتح. اصل هي حسب تصورك انت وحسب معتقداتك انت، والله الناس دي جاية بالخير وجاية بالحق يبقى فتح، جاية بالظلم وجاية بالاحتلال وجاية بالقمع وجاية بالإذلال، يبقى لا ده مش فتح، ده احتلال. هو بيسمي الاسكندر ذي القرنين، وفي خلاف كبير هل الاسكندر هو بالفعل ذي القرنين اللي مذكور في القرآن ولا لا. هو يسميه الاسكندر ذي القرنين، هل ده كان اسمه التاريخي اصلا؟ مش دي قضيتنا. هل هو كان معروف ان له قرنين اشارة الى القوة، يعني انه يدخل بدماغه كده يكسر الحاجة؟ ما علينا، دي قضية خلافية ما بين المؤرخين والعلماء، هل الاسكندر الاكبر هو ذي القرنين ولا لا. اهم ما يخالف ده ان التاريخ بيوثق ان الاسكندر ده كان وثنيا وكان كافرا. اما ذي القرنين المحكي عنه في القرآن فكان عبدا مؤمنا. فهنا موضوع الاسكندر الاكبر واللي عمله دي نقطة تاريخية مهمة. بعد كده سياسة التهلين الجذرية، ان انا انشر الثقافة اليونانية الهيلينية في كل مكان. مين من ضمن الناس اللي اكدوا وركزوا على ده؟ أنطيخوس الرابع أبيفانيوس. ده مهم جدا. طبعا هو هدم الهيكل والكلام ده كله، كان سبب خرابه ودمار كبير. بسبب اللي حصل اتعملت عليه ثورة اللي هي ثورة المكابيين. قائد هذه الحركة الكاهن ماتاتيا وابنه يهوذا المكابي. مكابي يعني الطارق،
بعد كده في عندك سنة 66 اللي عملوا نيرون، اندلعت ثورة شاملة، واعتبارا من سنة 70 حوصرت أورشليم وأحرقوا الهيكل. سنة 132 حصلت ثورة تانية على ايد سمعان بر كوخبة الذي كان يدعي انه المسيح بالمعنى بقى المين ستريم، ملك ومحارب وحاكم وسأنتصر وكذا. بسبب ثورة بر كوخبة دي دمرت أورشليم تماما وشيدت على أنقاضها مدينة وثنية حول معبد مخصص لجوبيتر. هنا بيتكلم عن مدينة الإسكندرية ودورها في موضوع يهود الشتات. فقال لك الإسكندرية التي أسسها الإسكندر ذو القرنين من أهم المدن، فيها ألوف السكان من بينهم جماعة يهودية كبيرة، وكانت المدينة الثانية في الإمبراطورية الرومانية. فهنا بيقول اليهود الذين أقاموا في الإسكندرية بعد مرور وقت قليل على تأسيسها كانوا يقطنون بغالبيتهم في العهد الروماني في حيين من أصل 5 أحياء من المدينة. يعني المدينة 5 أحياء، اليهود تقريبا كانوا واخدين 2، يعني كان ليهم تأثير ودور كبير في الإسكندرية. هنا كاتب لك التقاء حضارات 3، ملخص زمني: العالم اليوناني الإسكندر، وبعدين اللقاء ما بين اليونان والرومان، انتقل الموضوع العالم أصبح عالم روماني وبيتكلم عن الرومان، وبعدين العالم اليهودي. فهنا بيتكلم عن ازاي بقى اليهود اتأثروا باليونان والرومان. يعني هو عاوز يقول لك هما اليهود بطوائفهم والحضارة اليونانية والحضارة الرومانية هما دول اللي أثروا أكثر تأثير على نشأة وجذور المسيحية. فهنا بيقول العالم اليهودي بين نهاية القرنين الرابع والثاني قبل المسيح نقلت نصوص الكتاب المقدس إلى اللغة اليونانية لفائدة الجماعات اليهودية المقيمة في الشتات. فهذه اليهود ازاي تأثروا، ولا سيما في الإسكندرية. لا نعرف شيئا عن أصحاب هذه الترجمة، لكن في أسطورة وبيحكيها. في سنة 198 قبل الميلاد، في القرن الثاني قبل الميلاد، خضعت فلسطين لسيطرة الحكام السوريين، وحاول أنطيخوس الرابع جاهدا أن يفرض على اليهود العادات والديانة اليونانية، وغدت ممارسة الدين اليهودي تستوجب الموت. هتبقى يهودي تمارس اليهودية هتموت. بسبب اللي عمله أنطيخوس الرابع حصلت ثورة المكابيين. وبعدين هنا بيقول لك في سنة 152 ظهرت جماعة قمران، وجماعة قمران دول اللي عرفنا عنهم أكتر في مخطوطات البحر الميت كانوا رهبان متشددون. هنا بيقول حاول فيلون السكندري اللي كان من أسرة يهودية شريفة من الإسكندرية أن يربط بين الوحي الكتابي والفلسفة اليونانية. فيلون السكندري ده ومجهوداته واحد من يهود الشتات بيربط ما بين الكتب المقدسة اليهودية والفلسفة اليونانية. ترك أثرا كبيرا على المسيحيين، أثرا عميقا. وفلافيوس يوسيفوس بقى لما اتكلم لنا عن الطوائف وهكذا. آخر حاجة هنا عامل لوحة زمنية الحضارات ال3 في إزاء التاريخ العالمي. فهنا تاريخ عالمي، حضارة يونانية رومانية، والعالم اليهودي والمسيح. فجايب لك هنا أنطيخوس الرابع الإسكندر الأكبر ترجمة الكتاب المقدس إلى اليونانية، محاولة تهلين فلسطين من خلال أنطيخوس الرابع، ثورة المكابيين. هنا هو بيتبنى ان سفر دانيال اتكتب متأخر. وبعدين هنا نشأة الشيع اليهودية في حوالي 150 قبل الميلاد، في القرن الثاني قبل الميلاد، على ضوء ثورة المكابيين والمشاكل اللي حصلت دي، الصدوقيين والفريسيين والأسينيين والغيورين. وبعدين هنا تأسيس الإمبراطورية الرومانية ده قبل الميلاد لسه، مولد الفيلسوف الرواقي سينيكا، وميلاد يسوع قبل الميلاد. يسوع مولود في 4 قبل الميلاد. بيعلق على ده وبيقول يعتقد عموما أن يسوع ولد قبل موت هيرودس الكبير. هيرودس الكبير مات إمتى؟ 4 قبل الميلاد، فهو اتولد قبل موت هيرودس الكبير. وهناك دلائل مستوحاة من أناجيل الطفولة عشان يعضد. احنا مش هنبني آرائنا التاريخية على الأناجيل 4 بس، تمكننا من القول بذلك.
إذ إن مقتل الأبرياء مثلا ينسبه متى إلى هيرودس. أما تاريخ موت يسوع فهناك إجماع على تحديده في حوالي سنة 30 بعد الميلاد. يبقى هو مولود 4 قبل الميلاد، رفع للسماء 30 بعد الميلاد، يعني كان عنده حوالي 33-34 سنة. هنا قال لك سنة 30 رفع المسيح للسماء، وبعدين 37 استشهاد ستيفانوس، اهتداء بولس، وبعدين هنا قال لك نيرون بدأ يعمل الحاجات المجنونة بتاعته، بولس قبليها بشوية بدأ يكتب، وبعدين اضطهاد مسيحي روما واستشهاد بطرس وبولس، ده في حريق روما سنة 64. فهم غالبا بطرس وبولس ماتوا في الحدود دي. وبعدين بدأت تظهر بقى الأناجيل. يعني هنا أول من كتب هو بولس، كتب في حوالي 50، وآخر حاجة كتبها يعني لازم هتكون قبل 64 59 61 حاجة زي كده. الأناجيل بقى ظهرت إمتى؟ أول إنجيل اتكتب هو مرقس سنة 65، يمكن في روما، يمكن سقوط أورشليم كان سنة 70. قال لك إن متى ولوقا اتكتبوا قبل ولا بعد سقوط أورشليم؟ قال لك احتمال لوقا سنة 70، احتمال متى سنة 81. طب هو بيرجح أكتر إن متى اتكتب بعد سقوط أورشليم ليه؟ في تفاصيل كتير في الموضوع، مش دي قضيتنا دلوقتي. في آخر القرن الأول كتابة إنجيل يوحنا احتمال في أفسس، ورؤيا يوحنا اللاهوتي. أنا آسف جدا جدا على الإطالة، لكن أهم ما نخرج بيه إن هذا المرجع التاريخي بيأكد على إن منذ مهد المسيحية في نموذجين للمسيحية، مسيحية يهودية، مسيحية وثنية يونانية، وإن المسيحية بشكل عام تأثرت باليهودية وتاريخ اليهودية، وإن أهم ما أثر على اليهودية السبي البابلي الذي أدى إلى الشتات، أدى إلى ظهور المجامع، وبعدين اليهود اللي كانوا في فلسطين. وأهم طوائف يهودية في فلسطين الصدوقيين والفريسيين والأسينيين والغيورين. والمسيحية قطعا ولا شك تأثرت أكثر ما تأثرت بيهود الشتات وباليهود الأسينيين، وإن المسيحية اليهودية هي اللي كانت حوالين التلاميذ 12 ويرأسهم يعقوب أخو الرب. أما المسيحية اليونانية الوثنية فكان على رأسها بولس، وبولس كان في صراع مع أتباع المسيحية اليهودية. شاكر جدا الأخ أبو عمار الأثري، ربنا يحفظه ويبارك فيه على هذا الاقتباس الرائع. وأنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقوم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بيبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.